ما عيطتيليش؟ تقلقت عليك. ولا غير كنت رايحة نعيط لك، بصح هاد الايامات الاخرين كانوا عندي بزاف مشاكل. بصح من المفروض كي يكون عندك المشاكل هي اللي تعيطيلي، ولا خلاص ماكش ديري فيا ثقة؟ ماشي هكاك، بصح كل ما نتلاقاو نصدعك غير بمشاكل ديالي، مانيش حابة نكسر لك راسك. رانيا هاد الهضرة ما نحبش نسمعها، تعرفي شحال نفرح كي تفرغي لي قلبك. نعرف واش معناتها كي يكون قلب الواحد معمر ما يلقاش لمن يفرغ. بصح معليش، انا حكايتي باينة، منى راحت لدارهم ومالين بابا تاع الحملة راهم عندنا وقريب يروحوا. احكي لي انتي، قولي لي واش راكي، كيفاش راكي؟ وانا حكايتي ماشي معقدة، ما نولدش طلقني راجلي. بصح قولي لي كيفاش تزوجتي به، كيفاش حتى طلقك؟ مع اللي مازال كي صغير على هذا الموضوع، بصح معليش نحكي لك. كنا نعرفوا بعضنا بعض من زمان، ملي كنا صغار حبينا بعضنا وتزوجنا، ومن بعد 4 سنين الزواج حتمت عليه يماه باش يطلقني. كنتي تحبيه؟ كنت فعل ماضي ناقص يا اخي، مازال كي شافي على الاعراب. وهو كان يحبك؟ لو كان حبني ما يطلقني. بصح قولي لي، بالك يكون المشكل فيه هو اللي عاقر؟ درت تحاليل وتاكد باللي مشي منه. وانتي درتي تحاليل؟ علاش نديرهم مادام تاكدنا باللي مشي منه؟ تما مني. معلش اني قلت لك اكي صغيرة وعلى بالي بلي راح تلقاي خير منه. بصح كي يعرف بلي ما نولدش يبدل رايه. ما تعرفي، بالك تلقاي واحد عنده دراري ولا واحد ما يحوسش على ولاد. باش يعاملوني كيما مرت اب. راكي عارفه كيفاش الناس تشوف مرت الاب. انا لو كان جات مرت بابا مليحة معنا نعملها كيما يما، وتاني كيما النساء محتاجين الدراري، الدراري محتاجين اليمات، surtout كي صغار كيما ريما. ما قلتي ليش كي راهي ريما؟ واش راني ما رحتيش عند خالك؟ لا لا ما عنديش اختبار. نقول لك الصح بابا، ما كنتش حابة نقول لك مع الاول، ما حبيتش ندير لك مشاكل مع الاول. قلنا معليش معليش، ما تحبناش، ما تحوسش علينا. حتى ريما فهمت وما ولاتش تروح عندها. بصح كي جات ربيعة وبناتها ولات تتعاملهم كي شغل خدامات، تقول لهم كلام يجرح، وهذا الشيء ما نقدرش نسكت عليه. خسارة عليك اختي رانيا. انتيا ما تدخليش روحك. حبيتني نشوف اختي تنحكر قدامي وما ندخلش روحي. نقول لك ما تدخليش روحك، سكتي ولا روحي لها. خلاص انا غدوه نرفد سليمة وريما ونروح عند عمتي حليمة. واش هاد الكلام هذايا؟ بابا مانيش حابة ندير لك مشاكل، وهي كي حبت تقعد وحدها مع اختها في الدار نخلوها لها. بصح وانتيا اخر مرة نسمعك تقولي هذاك الكلام تاع نروح عند حليمة ولا نروح كاش دار، راك تسمعي فيها؟ ما نزيدش نعاود.